الاخوان فوالا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في اول فيديو اي اول اكزرسيس في الشيء اللي كيتعلق بلا كوريكسيون ا روتار دو فاز. مزيان ندوزو لي نونسي ديال التمرين ديالنا. التمرين ديالنا سيدي كيقول لك اون كونسيديرون ان سيستيم دو فونكسيون دو ترانسفير جي دو بي بلاصون دون ان boucle toujours oscillé sous deux mots-clés. Un boucle à retour unitaire. مزيان ها هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديال السيستيم ديالنا. قال لك اون شويت كو سو سيستيم، يعني هذا السيستيم كنفضلو هذا السيستيم بريزونس اون بوكل فيرمي اون ايرور دو بوزيسيون. بغينا ودي وصل لينا واحد الايرور دو بوزيسيون ايكال 5%. هادشي اللي بغينا نوصلو. دونك اول حاجه شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا بعدا نكالكوليو ليرور ديال هذا السيستيم ديالنا. بغينا هنا ما مطلوبش، وحنا بغينا نشوفو بعدا ليرور ديالو ونشوفو، حيت وبغينا نديرو واحد لا كوريكسيون. هو اللي غادي نديرو دابا لا كوريكسيون اغوطا دو فاز باش نوصلو لهاد ليرور. مزيان اي توت اون ايون اون مارش دو فاز دلتا دو في ايكال 45. هو بغا هاد السيستيم ديالو تكون لا مارش دو فاز ديالو توصل ل 45 درجه و ليرور دو بوزيسيون ايكال 5%. هادشي اللي بغينا، هادشي اللي كنتمناو السيستيم ديالنا يوصل، هادشي اللي بغينا. دونك خاصنا نديرو واحد الكوريكسيون باش يوصل لينا الايرور لهاد القيمه، ونديرو واحد الكوريكسيون اخر ولا شي تغيير باش لا مارش دو فاز اي في الاخر السيستيم ديالنا من لا فونكسيون دو ترانسفير اللي غادي نحصلو عليها في الاخر خاص تحقق لينا جوج ديال الشروط. تكون الايرور ديالها ايكال 5%، يكون لا مارش دو فاز ديالها ايكال 45. مزيان كما كنلاحظوا في لا فونكسيون دو ترانسفير عندنا واحد لوغان ستاتيك مجهول. دونك في هاد لوكا انت غادي تقول لي بما انه هنايا في ليرور كنقول لك دائما ملي كتعطى لك واحد لي نونسي ديال تمر فيه ليرور بوزيسيون عارف بلي غادي دير غوطا دو فاز. ولكن الا تعطات لك عاوتاني لا مارش دو فاز دير غود لا كوريكسيون افونس دو فاز. ولكن في هاد لوكا في واحد الشرط، في هاد لوكا ما غاديش نديرو افونس دو فاز. علاش؟ حيت عندنا لوغان ستاتيك مجهول. فهاد لوكا حنايا ما غاديش نمشيو ندابزو مع الكوريكسيون ديال افونس دو فاز ونعقدو الريوسنا. فهاد لوكا يكفي فقط نلعبو على لوكا نعطيو واحد القيمه غادي نخرجو لا مارش دو فاز. يكفي نعطيو واحد القيمه واحد لا فالور ديال الكا غادي نخرجو لا مارش، غادي السيستيم ديالنا غادي يوصل لا مارش دو فاز ديالو تيغال 45 درجه ديغري. مزيان هذه هي الفكره. دونك اول حاجه شنو غادي نديرو؟ غادي نركزو اول حاجه خاصنا لا فالور ديال كا باش تعطينا 45. اي ابخي غادي نحاولو السيستيم ديالنا يعطينا ليرور ديالو، نصيبو ليه واحد الكوريكسيون افيك كوريكتور ا روتار دو فاز باش يوصل لينا ل 5%. ولكن افون دو فير تو سا avant de produire ou de calculer ou de trouver l'expression de la correction à retard de phase, il faut d'abord calculer le de position du système avant de la correction pour savoir la valeur de l'erreur qu'il existe dans le système avant de la correction. Bon, donc on écrit les noms, c'est d'accord d'abord. Donc première chose خاصنا لا فالور ديال كا، وهاد لا فالور ديال كا حنا غادي نجبدوها على ديال هاد لا مارش دو فاز اللي بغينا نوصلوا ليها ايكال 45. مزيان دونك في هاد لوكا حيت كا سي تايم كاع ستاتيك، دونك يكفي نغيروا عليه نعطيو واحد القيمه غادي تعطي لنا لا مارش دو فاز ديريكتومون. بون ابري غادي نحسبوا اول حاجه ايبسيلون دو بي، اي ابري نديرو الكوريكسيون سي دو بي بار ابسيلون دو بي كي ايكال 5%. مزيان دونك اول حاجه غادي نحسبوا ابسيلون دو بي ديال السيستيم ديالنا افون دو لا كوريكسيون، اي ابخي نشوفوا واش فريمون شحال وصل، واش كبير على 5%. حيت هو قال لك خاص لي بوزيسيون تكون فيها على الاقل 5%. 5%. دونك هذا يعني بلي ليرو ديال البوزيسيون ديال السيستيم ديالنا كبير على 5%، وداكشي اللي غادي نشوفوا دابا واش فريمون كبير ولا صغير. اي ابري غادي نحاولوا نديروا واحد الكوريكسيون باش يعطينا هاد لا فالور ديال ليرور بوزيسيون. دونك وقفوا الفيديو ديروا واحد لي فور ان شاء الله. بروميير شوز بداو هادي باش تلقاو لكم كا راه باين. دونك توجور لي دو غولاسيون ديال لا مارش دو فاز راه تعطيكم كا. ابري بالنسبه باش تحسبوا ليرور راه كتعرفوا الطريقه اي صافي. هادشي اللي كاين مزيان. دونك نمسحوا هنايا باش تكون عندنا واحد السباس.
بالنسبه لهاد لوكا راه بالنسبه لا فونكسيون ترانسفير اون بوكلو فيرت توجور كنعطيو اون بوكلو فيرت لا ماجوريتي كتعطي اون بوكلو فيرت مزيان en fonction du transfert en boucle verte qui passons dans un boucle à retour unitaire vas-y donc la première chose خاصنا la valeur ديالك ولا valeur ديالك من غادي نبداو من la relation ديال la marche de phase اللي هما كتسالي delta de phi on a delta de phi égale AP plus phi ديال اوميغا سي 0 وعندنا جي ديال اوميغا سي 0 ايغال 1 دونك هذه هي اللي غادي تمكننا باش تعطينا لوغان تعطينا كا ولكن افون دو سا خاصنا اوميغا سي 0 داكشي غادي نجبدوه من هاد لا غولاسيون حيت دلتا دو في راه عندنا 45 وهذه غادي نحسبوها منها غادي نخرجوا اوميغا سي 0 دونك بروميير شوز خاصنا بعدا نحسبوا اوميغا في لا فاز ديال لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا دونك لا فاز ديال واحد لا كونستانت ايغال صفر ومن بعد ناقص 3 ارك طونجون دونك هادشي راه صافي بطاطا الدراري صافي دونك لا بارتي هي لا بارتي ماشين سو لا بارتي هي اللي قال 1 دونك يكفي هنا نديرو فيه لا بارتي ايماجينا دونك اوميغا سي 0 سو 10 مزيان الوغ هادشي كلشي كيعطينا بلي دونك دلتا دو في ايكال 45 مزيان تساوي بي اللي هي 180 ناقص لهادي ناقص 3 ارك طونجون ديال اوميغا سي 0 سور 100 دونك هادشي كلشي كيعطينا دونك هذا غادي نجيبو لهاد الطرف جبنا هذا للطرف دونك غتولي عندنا 45 ناقص 180 45 ناقص 180 دونك غتولي ناقص 135 تعطينا ناقص 135 تساوي ناقص 3 ارك طونجون ديال اوميغا سي 0 سور 10 دونك في هاد لوكا غادي نضربو على موان دونك 35 مقسوم على 3 دونك غتعطينا 45 دونك ارك طونجونت ديال اوميغا سي 0 سور 10 ايكال 45 دونك غندخلو هنا طونجونت كنعرفو بلي طونجونت ديال 45 دونك غندخلو هنا طونجونت المهم هادشي راه صافي دونك غادي تولي عندنا اوميغا سي 0 سور 10 طونجونت ديال 45 راه ايكال 1 دونك هادشي كيعطينا بلي اوميغا سي 0 ايكال كومبيان دونك ايكال نضربو هنا في 10 دونك ايكال 10 الراديان بار سكوند دونك هذه هي لا فالور ديال اوميغا سي 0 كتبوها هنايا اوميغا سي 0 ايكال 10 الراديان بار سكوند مزيان دونك دابا عرفنا اوميغا سي 0 دونك غادي نابليكيوها في هاد لا غولاسيون باش نحصلو على لا فالور ديال كا دونك بروميير شوز خاصنا بعدا لوغان دونك جي ديال اوميغا سي 0 لوغان ايكال كومبيان le modèle ديال كونستانت ايكال كونستانت le modèle ديال هادي ايكال كومبيان دونك غادي نديرو غاسي لا بارتي هي نيت واحد وكاري راه هي واحد نيت بلس لا بارتي ماشينا هي اوميغا سو 10 دونك غتولي عندنا اوميغا او كاري سور 100 هي 10 او كاري هي 100 2 على بوسونس 3 هادشي كلشي ايكال 1 هاهي ديال هاد لا غولاسيون ايكال 1 دونك هادشي كلشي كيعطينا بلي كا ايكال كومبيان ايكال racine ديال واحد بلس اوميغا سي 0 او كاري سور 100 هادشي كلشي على بويسونس 3 مزيان دونك غادي نعوضو اوميغا سي 0 بلا فالور ديالها واحد بلس لا فالور ديال اوميغا سي 0 هي 10 او كاري هي نيت 100 على 100 ايكال 1 دونك 100 على 100 دونك هادشي على بويسونس 3 دونك هادشي كلشي ايكال كومبيان دونك 100 على 100 هي واحد زائد واحد هي جوج دونك racine ديال جوج على بويسونس كلشي 3 هذه هي لا فالور ديال كا دونك نكتبو لا فالور ديالها في الفينال دونك racine دو 2 هادشي كلشي على بويسونس 3 دونك يقال 2.82 دونك هذه هي لا فالور ديال كا ديالنا يكفي نعوضو جوج هذا فالور 2.82 في لا فونكسيون دو ترانسفير مباشرة غادي تعطينا لا فالور ديال لا مارش دو فاز ايكال 45 دونك كا ايكال 2.82 دونك هذه هي لا فالور ديالها دونك لو بروميير بارتي راه صافي ساليناها حيت السيستيم ديالنا قال لك اسيدي بغينا السيستيم ديالنا يوصل لا مارش دو فاز ايكال 45 دونك في هاد لوكا حسبنا لا فالور بريسيز ديال كا اللي غادي تعطينا 45 اللي هي هادي 2.42
82. دابا بقات لينا ليرور ديال بوزيسيون. دونك افون دو باسي ا ليرور بوزيسيون لا كوريكسيون il faut d'abord calculer l'erreur ديال السيستيم ديالنا. دابا راه عرفنا هكا، دونك غادي نعوضها بلا بالو ديالها ونحسبوا ليرور ديالنا مزيان. دونك بحال هذيك لا فالو ولا غادي نعوضوها هنايا ديالك. نشوفوا لا فالو واش السيستيم ديالنا واخا، حيت هنا علاش لعبنا دابا، لعبنا على لا مارش دو فاز، لعبنا على لا مارش دو فاز. دونك دابا الا جينا عوضنا هذه هنايا وحسبنا لا مارش دو فاز مباشره غادي نلقاو 45. يكفي هذه 2.82 عوضناها في لا فالو ديال كا وحسبنا لا مارش دو فاز درنا بنفس الطريقه هنايا غادي تعطينا مباشره 45. ولكن نشوفوا واش غادي تعطينا 5%، حيت حنا مازال ما لعبناش على ليرو بوزيسيون. دابا غادي نحسبوا واش فريمون غتعطينا 5% ولا لا، حيت حنا مازال ما لعبناش عليه. دونك 100% غاديش تعطينا 5%، حيت مازال ما لعبناش عليه. دونك غادي نشوفوا اش لا فالو ديال ليرو بوزيسيون اللي فيه باقي. دونك هادشي اللي غادي نديرو دابا. دونك نسحب هاد النيت. مزيان. دونك غادي نديرو دابا نحسبوا ليرور دو بوزيسيون ديال هاد لا فونكسيون. دونك دابا غادي نعوض نعطيها لا فالور اللي لقينا. دونك غادي نعطيها 2.0، نديرو نيت كا كاين 2.0. دونك نحسبوا دابا ليرور ديال هادي. دونك ليرور ديال بوزيسيون اكسبريسيون ديال بي ايكال ليميت ديال بي فير 0 ديال اش ديال 1 موان اش دو بي. كنعرفوا بلي السيستيم ديالنا الى اون بوكل فير، دونك خاصنا بعدا اون بوكل فيرمي. داكشي اللي غادي نديرو دابا. دونك نحسبوا اش دو بي. دونك بي ايكال جي دو بي سور 1 بلس جي دو بي. دونك ايكال ا كومبيان؟ ايكال 2.82 على 1 بلس بي سور 10 à la puissance 3 plus 2.82. دونك هذه هي اش دو بي. ابري اشنو غادي نديرو؟ نيشان. دونك غادي نعوضو في هاد لا غولاسيون وغادي نخرجو ليرو. دونك ايبسيلون دو بي ايكال ليميت ديال بي فير 0 ديال اش ديال 1 ناقص 2.82 على 1 بلس بي سور 10 ا بويسونس 3 بلس 2.82. دونك غادي نعوضو بي بزيرو. دونك الا عوضنا بي بزيرو هذا كلشي مشى للزيرو. دونك واحد البيسونس 3 هو واحد. دونك واحد زائد 2.82. دونك غادي تعطينا 2.82 على واحد زائد 2.82. دونك 3.82. دونك نحسبوها. دونك 2.82 مقسوم على 3.82. دونك 3.2 دونك 0.73. لا عفوا ها باقي واحد. نسيت هاد واحد. دونك بلاتي نسيت واحد. وانا كتعجب لي الوصل 73. دونك واحد ناقص 2.82 مقسوم على 2 على 3 مقسوم على 3 شحال 82. دونك نحسبوا هاد لا فالور شحال. دونك واحد ناقص شحال مقسوم منو 2.82 مقسوم على 3.82. دونك يقال 0.73. 0.73. دونك لي روج فينا يقال كومبيان؟ دونك واحد موان 0.73. دونك يقال 0.27. 0.27. دونك هذه هي لا فالور ديال لي روج ديالنا. دونك يقال 27%. فوالا. دونك
واخا صيبنا واحد لابارتي في السيستيم ديالنا، حيت داكشي اللي بغينا. شنو عندنا؟ جوج ديال الحوايج بغيناهم السيستيم يوصلوا فينال لا فونكسيون دو ترونسفير، لا فونكسيون دو ترونسفير فينال اللي غادي نحصلوا عليها خاص تحقق لنا جوج ديال الشروط. تحقق لنا ليرور ايكال 5%، اي 0.05، وايضا لا مارش دو فاز ايكال 45. لا مارش دو فاز تهنينا منه، ولكن ملي مشينا باش نحسبوا ليرور مالغري كو هاد الشونجمون اللي درنا في لوكا، ليرور راه طالع بزاف 27%. دونك حنا هاد 27% بغيناها تولي 5%. دونك دابا غادي نمشيو كيفاش غادي نديرو هادشي، غادي نديروها الي ديال هاد لا كوريكسيون ا روتار دو فاز. داكشي اللي غادي نشوفو دابا مزيان. دونك لا كوريكسيون ا روتار دو فاز اشنو هما بعدا؟ خصنا بعدا نذكرو بلي غولاسيون ديالو ابري نطبقوا هذوك لي غولاسيون باش نحصلوا اونفان على فان ولا اونفان على واحد لا فونكسيون qui était corrigée qui permet d'obtenir à la fois la marge de phase qui est égale à 45 degrés et l'erreur qui ne peut pas dépasser 5%. Bon, qui est égale à 5%. Bon, donc première chose, l'expression de la correction s'écrit à cette façon: a factoriel égale 1 plus t de p sur 1 plus a t de p. Donc voilà, il y a l'expression de la correction. La correction, de phase. Après, on a l'expression qui est égale epsilon de p. Epsilon de p, c'est اللي بغينا نوصلوا ليه اللي هو 5%، égal à combien 1 sur 1 plus k prime avec هاد k prime égal à combien égal g c égale 0. دونك هادي غادي تمكننا تعطينا a. ابري الا عندنا a كنعرفوا دائما واحد لا كونديسيون باش نجبدو تي، راه هذيك لا كونديسيون راه كنعرفوا. دونك هذاك لا كونديسيون خاص نلقاو بلي 1 خاص تكون 1 sur t il est inférieur strictement très inférieur à oméga c0. Donc في هذا الوقت كناخذ t égale à 10 secondes بحيث 1 sur t égale 0.1. دونك في هذا الوقت عندنا اوميغا سي 0 فين هي هادي 10 راديان. واش فريمون 0.1 صغير بزاف من 10 راديان؟ وي فريمون الا صغير بزاف على 10 راديان. دونك في هذا الوقت غادي ناخذ تي ايكال 10 سكوند. مزيان، كما قلت لكم دائما غادي تلقاو بلي تي راه صغير، هاد 1 سور تي راه صغير بزاف على اوميغا سي 0. دونك هذا هو البروميير كونديسيون لقينا. دابا خاصنا ا هي اللي غادي نجبدو. بون ابسيلون دو بي داكشي اللي بغينا نوصلو ليه هو 5%، و 5% خاصنا نترجموها، خاصنا نقسموها على 100. دونك غادي تعطينا 0.05. هذا هو اليورو اللي كنلقاو اونفان فينال. دونك يقال 1 سور 1 بلس كابي. دونك في هاد الوقت خاصنا نخرجو كابي. دونك كابي يقال كومبيان؟ دابور غادي نضرب في هذا. دونك غتعطينا 0.5 بلس 0.05 نضرب في كابريم يقال 1. مزيان. دونك اش غادي نديرها؟ دونك هادي، دونك هادي غادي نجيبوها لهنايا. دونك غتعطينا كابريم ايكال 1 ناقص 0.05 مقسوم على 0.05. دونك هنا لا فالور فينال ايكال كومبيان؟ دونك عندنا 1 ناقص 0.05 0.95 مقسوم على 0.05. دونك ايكال 19. دونك ايكال 19. دونك هادي هي لا فالور ديال كابريم. دونك كابريم ايكال 19. مزيان. دونك دابا شنو بقى لينا؟ خاصنا نحسبوا هاد ليكسبريسيون. دونك جي دو سي دو بي بعدا جي دو سي دو بي كنعرفوا بلي جي سي دو بي ايكال جي دو بي فوا سي دو بي. جي دو بي ايكال كومبيان؟ هي هادي. دونك ايكال جوج فاصلة 82 مقسوم على 1 بلس بيسو 10 على بويسونس 3. سي دو بي هي هذا غتعوضها نيشان. دونك ايكال ا فيكتور 1 بلس تي دو بي على 1 بلس ا تي دو بي. مزيان. دونك هذه هي جي سي دو بي. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعوضو بي بزيرو. دونك غادي نحسبو جي سي دو زيرو.
دونك اي بلاصه لقينا فيها غادي تعوض بزيرو. دونك هذه الا عوضناها بزيرو دونك هذه مشات غادي تعطيك هنا الواحد، دونك غتعطيك 2.82 مضروب في اش. دونك هذه راه غادي تمشي ها صفر، هذه حتى هي غادي تمشي. دونك غادي تولي عندك ا مقسوم على واحد على واحد اي هي ا، دونك مضروب في ا. دونك هادشي فينالمون يلقاك 2.82 ا. الور enfin دونك نمسحو هنايا. الور دونك عندنا جي سي 0 qui égale à k prime égale 2.82 a. وهاد k prime égale combien égale 19 égale 2.82 a. هادشي كلشي اونفان كيعطيك بلي a égale 19 على 2.82 égale combien؟ حسبوه 19 مقسوم على 2.82 دونك يقال 6.19 مقسوم على 6.73 دونك هذه هي لا فالور ديال تي اللي لقينا ديال ا اللي لقينا دونك 6.73. الوغ دابا غادي نجيو نعوضو في هاد ليكسبريسيون افيك تي راه ديما كناخدو 10 سكوند. دونك نجيو لهنايا مزيان. دونك نعوضو في ليكسبريسيون ديالنا. دونك سي دو بي ايكال ا شحال لقينا؟ لقينا 6.73 دونك 6.73 فاكتوريال ديال 1 بلس تي دايما راه كناخدو 10 دو بي على 1 بلس دونك 10 مضروب في 6.73 دونك غتعطينا 67.3 اي. دونك هذه هي ليكسبريسيون فينال ديال لا كوريكسيون ديالنا اللي غادي تمكننا باش نحصلوا على واحد ليرور بوزيسيون ايكال ا 5%. دونك مازال ما ساليناش، حيت خاصنا دائما نكتبوا في الاخر واحد لا فونكسيون ترونسفير كوريجي ديال السيستيم ديالنا اللي غادي تمكننا باش تعطينا en même temps la marche de phase égale à 45 et après l'erreur de position égale à 5%. Donc G de P, G de C de P égale en même temps donc égale la fonction de transfert لعندنا هي 2.82 sur 1 plus P sur 10 à la puissance 3 مضروب في هاد لا فالور دونك 6.73 فاكتوريال ديال 1 بلس 10 دو بي سور 1 بلس دو بي. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديال السيستيم ديالنا كوريجي اون فينال qui permet d'obtenir à la fois la marche de phase qui est égale à 45 et l'erreur de position qui ne dépasse pas à 5%. اخوان كنتمنى بلي الامور واضحه. ان شاء الله غادي نزيدو واحد اكزرسيس اخر باش تميتريزا عندكم الامور، غادي نخدموا لا ميم شوز نفس الكوريكسيون كيف خدمنا ان شاء الله، وغادي تكون واحد دي ديتاي اخرين على التمرين ديالنا.